السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم غادي نتكلموا على بطاقة بنكيه جديدة واللي بزاف ناس تحدثوا عليها، اللي هي Redoute Pay. اولا ننطلق بالتسجيل، ندخلوا l'application تاعنا Redoute Pay كيما العادة، نسجلوا بالايميل تاعنا، نكتبوا الايميل تاعنا، ومع الاخير غادي نذكر المميزات والعيوب تاع هذه البطاقة. اولا التسجيل يكون بالايميل، نديروا ال mot de passe تاعنا، après نحطوا هذا الكود باش يعطيك 5 دولار، 7AW63. Après تجينا هذا الكود، نديرو get code، نديرو كابتشا هذا يتاكد منك انت لست روبوت، بعد نديرو verification. هكا ها راهم عطاونا 5 دولار. باقي مرحلة ال vérification تاع la carte nationale، نروحو ل 3 points، نروحو راه هذه vérifier، نعمرو تاعنا الاسم، اللقب، تاريخ الميلاد، date de naissance، ولا نختارو passeport ولا ID card. كيما انا خيرت ال ID card، نختار la date de naissance تاعك، après نديرو identifier. من موراها نروحو لهنايا نخيرو other ماشي United States of American، نديرو agree and continue. Après موراها نديرو continuer، ومن بعد نخيرو ID card باش نصورو la carte nationale تاعنا. من موراها تجي مرحلة تاع تصور la carte nationale تاعك. نصور la carte nationale تاعك avant arrière، من بعد دير سيلفي، ومن بعد 2 دقائق يفيريفيو لك ال compte. حنا نقارعو باش يفيريفيونا ال compte، وها الان هاو فيريفينا ال compte تاعنا. بعدها شنديرو؟ نروحو نطلبو البطاقة ديالنا. هنا البطاقة ديالنا يطلبو منكم 10 دولار للتفعيل، تم تشحنها عن طريق Binance، عن طريق ال wallet TRC20. اولا نتاكدو من ال numéro تاعنا، ندخلو الرقم الهاتف تاعنا، vérification. بعد هنايا ندخلو les informations تاع la carte، الاسم واللقب وكلش، وهنا نديرو paiement. Maintenant غادي انا نسيي نشارجي فيها، نعاود نولي عندكم. ها الان هاي اللي عطاونا la carte تاعنا Redoute Pay، غادي نسيو نشرو من AliExpress بها. هاي لا هنايا غادي نروح نشريو كاش produit. هاي لا نقرا هنايا يعطونا message، ننتظر قليلا. هنايا ها جاني كود هنايا، دوك ندخله، جاني في التليفون تاعي. هيا هنايا c'est bon، راهي خلصتنا البطاقة وتفعل PayPal كليا، وهذه البطاقة تفعل ال PayPal كليا. ومن مميزات البطاقة هي تفعيل PayPal كليا، تخلص بها sponsor، تخلص بها AliExpress، تخلص بها les sites، وراني مجرب les sites كامل كامل صدقولي. والعيوب تاعها حاليا ما كاش فيها عيوب، من غير انك تشحنها Binance عن طريق عملة ولا ال wallet محفظة TRC20، ويدو منك 1 دولار كعمولة التحويل. والفيديو الجاي ان شاء الله نديرو كيفية شحنها عن طريق Binance، كيفية تجنب العمولات الكبيرة. ان شاء الله نديرو الفيديو قادم ان شاء الله. ومرحبا بكم، اي سؤال خلوه لي هنا في التعليق. خوتي غادي نبداو سلسلة من الفيديوهات من هذا الفيديو، انطلاقا من هذا الفيديو الاول في القناة تاعنا تاع اليوتيوب، دوك نحطها لكم هنايا. غادي ان شاء الله يكون حول البطاقات البنكية وكل ما يخص الشراء عبر الانترنت وتفعيل PayPal وكل شيء ان شاء الله. ما تنساوش تدعمونا ومرحبا بكم، واي استفسار او سؤال خلوه هنا في التعليق، وشكرا. الفيديو القادم ان شاء الله.